Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بيكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطلبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه كنا بنتكلم في الجيناتيك انجينيرنج. قلنا ان الجيناتيك انجينيرنج دي اتكلمنا في 4 حاجات مهمين جدا. كنا اتكلمنا في دي ان اي هايبريدايزيشن، قلنا ان في حاجه اسمها ريستريكشن اندونيوكليز انزيمز، وكان نمبر 3 كلونينج دي ان ايه، وبعدين النهارده هنتكلم في ريكومبيننت دي ان ايه. من حيث المبدا ناخد بالنا ان كلمه ريكومبيننت يعاد اتحاد الحاجه مره ثانيه. فلما اقول ريكومبيننت دي ان ايه يعني introducing a piece or a gene from living organism to the genome of the other one. يعني اجيب جين زي الانسولين جين من الهيومن بينجز، اعمل له linking or attach to a plasmid and introduce the gene with the plasmid into bacterium cell. ده بنقول عليه recombinant DNA. احنا الحقيقه هنشوف recombinant DNA وهنشوف يعني ايه recombinant DNA. من حيث المبدأ حضراتكم هنعرف what's meant by recombinant DNA. Recombinant DNA is the introduction of DNA from one organism into the cell as the introduction of an insulin gene that carried on a plasmid into a bacteria cells to produce insulin. يبقى البكتيريا ما عندهاش جين بيعمل انسولين، لكن عندها الجينوم بتاعها، واحنا قلنا ان الجينوم in prokaryotes most of them codon يعني can be transcribed into mRNA and translate the mRNA into the corresponding protein. وبالتالي لما اعمل introducing the insulin gene into the genome of the bacteria and produce insulin, that's called the recombinant DNA. لما اجي اشوف recombinant DNA بيتعمل ازاي، احنا قدامنا دول 2 جينز، جين وبلازميد. بجيب بلازميد من بكتيريوم سيل زي ما هو باين كده كلمه بلازميد تحت البكتيريوم سيل، هيومن سيل. يبقى دول الاثنين اللي هم على اخر الليفت سايد، اللي فوق الهيومن سيل واللي تحت بكتيريال سيل. وبعدين انا جبت بلازميد اند جين، plasmid from the bacterium cell and gene from the human beings, and treat both of them with the same restriction enzyme to get the same inclined sticky end. عملت الجين والبلازميد الاثنين مع بعضهم بالسيم restriction enzyme to get the same inclined sticky ends. أعمل joining the plasmid with the gene or the gene on the plasmid by the DNA ligase enzyme, and introduce the plasmid which carries gene into a bacterial cell. مجرد ان الجين ده موجود مع الجينوم بتاع البكتيريوم سيل، ده معناه ان البكتيريا هتبدا تعمل ترانسكريبشن للجين ده علشان تعمل ماسنجر، وبعدين تبدا تعمل ترانسليت ذا ماسنجر انتو امينو اسيدز and joining the amino acids together to form the polypeptide chain of the protein. يبقى ده معناه ان هو اتعمل لي بوليبيبتايد تشين. البوليبيبتايد تشين اللي اتعملت دي هيحصل لها فورميشن اوف البروتين اللي هو عندنا دلوقتي انسولين. ممكن نعمل دوت مثلا في هيموجلوبين، ممكن نعمل ده في سايروكسين. وبالتالي كل الكيميكال سبستانس او البايوكيميكال سبستانس اللي هي فورمد از كايند اوف بروتين، زي ما هنتكلم على انترفيرون بعد شويه، برضو دي احنا بنعتبرها act as a kind of application of the DNA recombinant، يعني introducing a gene of a human being into the genome of the bacterium cell that carried on the plasmid. طيب يبقى الفكره بس ان انا اجيب الجين بتاعنا وبنحطه على بلازميد، وعرفنا ازاي لازم اعمل تريتمنت with the same restriction enzyme to get the same inclined sticky ends. طالما عندي sticky ends في الجين وفي البلازميد يبقى بايلايجيز انزيم اعمل joining the gene on plasmid to get plasmid carry gene. plasmid carry gene دون هيدخل جوه البكتيريوم سيل، هيطلع لي الانسولين او البروتين اللي انا عايزه. برضو بنفس الميكانيزم بنعمل production of interferon. Interferon ده a protein substance decrease the ability of the virus genetic material to duplicate when the human cells are infected by influenza virus. لما السيل يحصل لها infection by the virus of the influenza, the gene of interferon، وهنقول لحضراتكم ان في 15 responsible for the production of interferon. interferon ده بيعمل ايه؟ السيل لما يحصل لها infection by virus
وهي كده خلاص حصل لها انفكشن وهي كده بتموت، فتبدا تشغل الجين بتاع الانترفيرون. الجين بتاع الانترفيرون ده جين هيشتغل يطلع لي بروتين اللي اسمه انترفيرون، بيعمل حاجتين: بيعمل دوبليكيت او inhibit the viral duplication of the genetic material، يعني بيخلي الفيروس ما يعرفش يعمل دوبليكيشن للجينيتيك ماتيريال، ويعمل protect the neighboring cells against the action of the virus، يعني عشان الفيروس اللي خارج ما يعملش انفكشن للسيلز اللي حواليه. طبعا الانترفيرون مشهور كده قوي، يعني بيستخدم في التريتمنت اوف certain viral disease as the AIDS virus. كمان بيستخدم في التريتمنت اوف the cancer or the carcinogenic case. علشان كده بنعتبر ان الانترفيرون ده بروتين مهم جدا جدا، بيقلل من الفيروس جينيتيك ماتيريال تو دوبليكيت، وفي نفس الوقت يعمل protect the neighboring cells against the infection with the virus. ده اللي هو الانترفيرون. طيب ايه اللي يجرى لو ان في هيومن سيل حصل لها infected by influenza virus؟ طبعا the infected cells made and release the interferon that protecting the neighboring healthy cells from the infection with this virus. يبقى طلعت انترفيرون يحمي السيل من الانفكشن بتاع الفيروس. Interferon is used to treat many viral diseases and treatment the cancer. يبقى طبعا الانترفيرون مهم علشان اعمل تريتمنت للفيرال ديزيز وايه الكانسر. لما اجي اشوف الريكومبيننت دي ان ايه تكنولوجي ان اجريكلتشر ريسيرشرز، في الاجريكلتشر في الزراعه مهمه قوي الدي ان ايه ريكومبيننت. هنقول منها حاجات كتيره. اول واحده او نمبر 1 to produce crop plant with the resistance to herbicides and the disease. بعمل بلانت عنده resistance عالية against the herbicides، اللي هي المبيدات اللي بتشيل الهربس اللي بتبقى موجودة في السويل، اللي ممكن تعمل decrease the plant ability to grow. يبقى البلانت ده انا زرعته لقيت حواليه حشائش كتير، اضطريت اجيب نوع من الهربسايدز. الهربسايدز ده for eradication of herbs around the plant. ده ممكن يأثر على البلانت لأنه معظمه بيبقى الاستراكشر بتاعه أوكسين أو إندول أسيتيك أسيد أند نفسول أسيتيك أسيد. يبقى في الحالة دي أنا مضطر أخلي البلانت يبقى ليه ريزيستنس أجينست الهربسايدز ده عشان أعرف أستخدم الهربسايدز. يبقى هنا by giving a crop plant genes for resistance to the herbicides and important disease. يبقى أنا بدي البلانت هنا جينز عشان يبقى عندها resistance against الهربسايدز و against الامبورتنت ديزيز. وخلينا فاكرين ان دي بنقدر نعتبرها acquired immunity by man، يعني البلانت مش بيعرف يعمل acquired immunity بنفسه، لكن لما ننقل جين والجين ده يقدر يخلي البلانت يبقى عنده resistance against الهربسايدز او الفيروس او بكتيريا او كده، يبقى احنا بندي للبلانت نوع من الاميونيتي دي بتبقى acquired immunity. لما اجي اشوف حاجه تانية، يبقى في الاول نمبر 1 كنا قلنا produce plant with the resistance against herbicides and disease. Number 2 to produce a plant had the ability to fix the nitrogen gas in the roots as nitrogenous compounds. طبعا ده بيحصل by isolation of the and transport the nitrogen fixing gene from the leguminous plant into the other crop and set them up with the bacteria. These bacteria convert the nitrogen gas into nitrogenous compounds that needed for the nitrogen fertilizers. الحقيقة بدل ما أنا أجيب نيتريت وأحطها للقمح مثلا، لأن القمح ده ما هوش ليجيومينس بلانت وما عندهوش نوديولار بكتيريا. وفكر حضراتكم النوديولار بكتيريا دي بكتيريا كان absorb the nitrogen gas from the soil and change the nitrogen gas into nitrogenous compounds, give the nitrogenous compounds to the plant. يبقى كانت البكتيريا بتاخد النيتروجين جاز من السويل تعمل بيه نيتروجينوس كومباوند تديها للبلانت اللي هو الجيومينس بلانت. الويت بلانت ما عندهوش كده، ما عندهوش نوديولار بكتيريا. يبقى في الحاله دي احنا مضطرين يا اما ان احنا نستخدم نيتروجينوس كومباوندز از كيميكال كومباوندز، ودي اولا more expensive. number 2 pollute the soil, the water, the plant and the environment. يبقى عشان انا اقلل البوليوشن واخلي البرودكت اوف ذا production of crop
that less expensive، يبقى انا مضطر اجيب الجين بتاع النوديولار بكتيريا من الليجيومينس بلانت اللي بيخلي البكتيريا بتعيش في الروت كورتكس اوف ذا بلانت، وانقل الجين ده للويت بلانت. لما انقله للويت بلانت البكتيريا دي هتقوم لي بالدور بتاعي وهتعمل فيكسنج ذا nitrogen gas from the soil, change the nitrogen into nitrogenous compound, give it to the plant. في الحالة دي هيبقى البلانت مش محتاج ان انا احط له nitrogenous fertilizers، بقى less expensive وبقى less pollute the environment. ودي حاجة مهمة جدا ان انا اقدر انقل الجين بتاع الجيومينس بلانت wheat plant or to the other plant علشان يعمل production of nitrogenous compounds، ودي مهمة كتير. بعد كده عندنا in higher organisms such as plant and animals, genes are transplanted by the attach them with the transposable elements rather than plasmids, that to give the best chance that the gene will be incorporated in the cell genome. واحنا بنتكلم عن الريكومبيننت والكلوننج دايما بنقول ان نخلي الجين اند بلازميد treated with the same restriction enzyme to get inclined sticky ends and joining them with the plasmid او join the gene with the plasmid by DNA ligase enzyme. طيب بس احنا عندنا في الهاير ليفينج اورجانيزمز as the human beings and the plants ما عندناش بلازميد، ما فيش الجين وما فيهوش بلازميد. يبقى مش ينفع نحط الجين على بلازميد، فبدل البلازميد فيه very small parts of genome or of DNA، ساعات بنقول عليها transposons، ساعات نسميها transposable elements. الاليمنتس دي بنحط عليها الجين ونعمل introducing the gene to the genome that carried on the transposons or the transposable elements عشان يعمل joining with the genome. يعني الترانسبوسبل elements دي كنا زمان بنسميها jumping genes، يعني جين موجود في الجينوم قاعد يتنطط، يجي من هنا يلزق هنا ويسيب هنا يلزق هنا. هيفضل الجين اللي انا حطيته على الترانسبوزونز ده يتحرك لغايه ما يجي في مكان يبدا يحصل له عادي ترانسكريبشن، وبعدين بعد كده يحصل ترانسليشن ويديني البروتين اللي احنا محتاجينه. فدي مساله مهمه قوي ان انا اخد بالي ان في الهاير ليفنج اورجانيزمز مفيش بلازميدز لكن في مكانه ترانسبوزونز او ترانسبوسيبل elements. دي الحاجات اللي بتقدر تنقل لي الجين جوه الهاير اورجانيزمز. Some dreams are coming true much faster than we might expect. في احلام كان مش متوقعين انها تخلص بسرعه كده او تبقى حقيقه بسرعه كده. زي ايه؟ Some workers have transplanted a gene of ruby red eyes from a strain of fruit fly into reproductive organs of the embryo in the another strain have brown eyes. When the embryo gave up, they have ruby red eyes instead of brown. يعني باختصار الدروسوفيلا فلاي ديت اللي بنسميها فروت فلاي، جبنا سترين دي لون العين بتاعها براون، ما عندهاش الجين بتاع الروبي كالر، لكن جبنا الجين بتاع الروبي كالر من دروسوفيلا ليها عين روبي كالر وحطيناها في سيلز، دي هتبقى ريبرودكتيف سيلز. يعني ايه ريبرودكتيف سيلز؟ علشان ابقى عملت induced mutation لكن تبقى true مش false mutation، لانها لو في السوماتيك سيلز مش هيحصل لها inheritance وابقى ما عملتش حاجه. لكن لما اخليها في الجاميتس او الريبرودكتيف سيلز يبقى في الحاله دي انا خليت الانديوزد ميوتيشن، الميوتيشن اللي انا عملتها عشان كده هي انديوزد مش سبونتينيوس. الانديوزد ميوتيشن دي لما تتنقل فروم وان جنريشن تو ذا نيكست وان اسميها ترو ميوتيشن. جابوا الجين بتاع الروبي وعملوا ريبليسمنت اوف ذا براون جين ايز وذ ذا روبي 1، شالوا الجين بتاع البراون وحطوا بتاع الروبي في السيلز اللي هتبقى ريبرودكتيف سيلز ديت او هتبقى جاميتس. طيب بعد شويه ابص الاقي ان الجاميت او الزيجوت او الامبريونيك تيشو اللي اشتغلنا عليها دي امبريونيك سيل مش تيشو، هنا ديت ابتدت تعمل development and produce the generation or offspring with the ruby color. يبقى كون ان انا قدرت اتحكم في لون العين بتاع الدروسوفيلا بدل ما هو براون اخليه روبي، دي برضو كانت زمان احلام. يعني واحد عينيه سودا او عينيه زرقاء عايز ابنه يبقى عينيه سودا، يبقى احنا ممكن نعمل كده. لما نعمل كده على الدروسوفيلا فلاي وتنجح ويتنقل الجين للاوف سبرينج يبقى ده كلام مهم جدا في الجيناتيك انجينيرنج. برضو بيقول لنا ان في some dreams are coming true much faster than we might expect. زي ايه؟
Some researchers introduced a gene for growth hormone from rat to or human into small mice. When the mice grow, the size of the body become twice, and also the gene pass into their offspring. بنفس الميكانيزم الجين responsible for the formation of growth hormone اقدر اشيل الجين دون من المايس، واحنا عارفين ان المايس دي الفئران الصغيره قوي عكس الرات الفئران الكبيره شويه. احنا لما نجيب the gene of growth hormone from the rats or the human being and replace the gene in mice، نلاقي ان المايس اللي هو الفار اللي دايما حجمه صغير كده هتلاقيه يكبر لغايه ما يبقى حجمه قد دبل الحجم الاولاني، لان احنا نقلنا الجين ده. يمكن في المايس بالنسبه لنا مش حاجه مهمه، لكن ممكن ننقل نفس الجين في ليفنج اورجانيزمز تانيه زي الاوكس والكاوز وكده، وبالتالي دون هيديني طبعا برودكشن اوف نيو سترين تريتس. وبالتالي مهم قوي قوي ان انا اقدر انقل الجين بتاع الجروث هرمون من ليفنج اورجانيزم لليفنج اورجانيزم، احصل على حاجه ضخمه جدا وهكذا. فدي طبعا برضو كانت دريمز وبيكام ترو. في نمبر 3 some researchers introduced gene carry some characters from the Pitonia and tobacco cells that grow into the completed plant. They found that the attached gene are passed into resulting plants through sexual reproduction. دايما طالما انا بعمل induced mutation وعايز اعمل لها اخليها تعمل passing from one generation to the next، يعني انا عايز اخليها true mutation مش false mutation. طبعا عشان اخليها true mutation اعمل ايه؟ لازم احطها في reproductive cells. تبقى في الريبرودكتيف سيلز هي اللي كان may inherited from a living organism to the next one، او ممكن نعمل propagation by vegetative reproduction كده في البوليبلويدي اللي برضو اعتبرناها induced mutation. افكركم ان ده by the colchicine mustard gas and the nitrous acid. بنفس الميكانيزم كده احنا نقدر هنا ننقل جينز معينه احنا محتاجينها للبيتونيا بلانت او للتوباكو. والتوباكو ده بتاع السجاير، ده اتعمل عليه ابحاث كتيره جدا جدا عشان كل ما انا عايز صفه معينه اقدر انقلها في الجين واحصل على البلانت اللي ليه الصفه ديت وهكذا. وبالتالي دي برضو كوني ان انا العب في الكاركترستكس بتاعت الليفنج اورجانيزمز وانقل كاركتر معينه من ليفنج اورجانيزم لليفنج اورجانيزم تاني، دي كانت حاجه او مهمه قوي او كانت في الاول دريمز. لكن في حاجة بيقول لك the danger of genetic engineering. الناس بتقلق من الجينيتك انجينيرنج شوية. ليه؟ هنا بيقول لك suppose a strain of bacteria with the gene for dangerous toxins were let lost on world. هنا بيقول لك many workers feel that chance of this happening is slight. ليه؟ Because the bacteria used in recombinant DNA experiments are Escherichia coli, which live in the human intestine. They can't longer survive outside the test tube in laboratory. باختصار بيقول لك واحد لو انا جبت جين زي اي جين من الانثراكس بكتيريا مثلا فور اكزامبل، وبعدين نقلته على للبكتيريا اللي اسمها ايكولاي بكتيريا. ايكولاي بكتيريا العادي انها بتعيش عادي في اللارج انتستين عندنا، وكمان دي يوسفول بكتيريا بتدينا فيتامين بي وفيتامين كي وكده، هي بكتيريا كويسه. لكن قال لك طيب لو احنا جبنا الجين بتاع التوكسيك سبستانس ده نقلناه للبكتيريا دي وعملنا سبريدنج اوفر ذا وورلد، نقلنا بقى نشرنا في اي حته، اعتبرناها بيولوجيكال وور يعني. طب في الحاله دي الناس هتقلق، ده ممكن كيس قد كده في شويه بكتيريا انشرهم في مكان، خلاص كل الناس البكتيريا هتدخل جوه بتطلع هي السموم كأن انا بديله حقن ماده سامه علشان يموت. الحقيقه بيقولوا ان ده طبعا ما هوش سهل قوي انه يتعمل، لان الايكولاي بكتيريا اللي بقت في اللابس بتتربى في التست تيوب بقى لها جنريشنز كتيره جدا جدا، لقوا ان احنا لما بننقلها للانتستين مره ثانيه ما بتقدرش تعيش. وبالتالي بيقول لك ان احنا حتى لو احنا نقلنا لها جين واحنا بنشتغل في التست تيوبس او على البكتيريا في اللابس، في الحاله ديت مش سهل ابدا ان انا اخلي التجربه دي تبقى تجربه يعني بالسهوله دي.
لكن طبعا هي ممكنه طالما في احتمال ان انا اقدر انقل جين بالشكل اللي انا عايزه على اي ليفنج اورجانيزم، وانشر الليفنج اورجانيزم بالشكل اللي انا عايزه. ممكن يبقى في ديفكتس، لكن الديفكتس ديت يتعمل عليها ابحاث، وبرده ممكن مع على اللونج ران يعني ممكن يعني اتخلص من الديفكتس اللي موجوده في الاكسبيرمنت اللي احنا عايزين نعملها. هنا بيقول لك ان طبعا ما كانش ينفع طبعا ان احنا ننقل الجين من بكتيريا علشان ننقله لبكتيريا للايكولاي بالذات يعني. هنا في مجموعه اسئله كده. في اول سؤال كده بيقول لك the number of nitrogen spaces that enter in the structure of mRNA that form a protein containing 150 amino acids is dots. طبعا إجابة سهلة طبعا، لأن كل أمينو أسيد represented by 3 successive nucleotides اللي بنقول عليه كودون. طب يبقى أنا الرقم اللي هو اداهوني في الأمينو أسيدز times 3 equals the number of nitrogen spaces in the messenger RNA. نخلي بالنا لو هو عايز النمبر اوف نيوكليوتايد اون ذا جين هتفرق بقى شويه. ليه؟ لان هو لو قال لي اداني النمبر اوف امينو اسيدز يبقى هيبقى تايمز 3 هيديني النمبر اوف دي نيوكليوتايدز اون ذا ماسنجر ار ان اي. يعني في الحاله دي انا عندي 150 امينو اسيدز، بقى النمبر اوف نيوكليوتايدز على الماسنجر 450. طب على الجين الجين ده 2 ستريندز يبقى هنا هيبقى 900، وبالتالي اخد بالي هو مديني النمبر اوف نيتروجينس بيزس ولا مديني النمبر اوف امينو اسيدز. لما بيبقى النمبر اوف امينو اسيدز يبقى على طول تايمز 3 يديني النمبر اوف نيتروجينس بيزس اون ذا ماسنجر ار ان اي. لو هو عايز على الدي ان اي لا، ده لازم كمان يبقى ده تايمز 2، لان الدي ان اي ده دبل سترين، ده ما هوش سنجل سترين، وبالتالي سهل. ممكن ببساطة يديني النمبر اوف نيتروجين سبيسز على الماسنجر، ويبقى عايز مني النمبر اوف امينو اسيدز. في الحالة ده هيبقى ديفايدد 3، والمسألة دي سهلة وبسيطة جدا. السؤال اللي بعده بيقول لي one turn of DNA containing 10 thymine، يعني عندها 10 T nucleotides then the number of guanine equal dots. لما يبقى الثايمين 10 وده بيقول لك انها one turn of DNA وعايز النمبر اوف جوانين، يبقى الجوانين ايكوال 40 ولا 90 ولا 10 ولا 0؟ طبعا هيبقى 0، دي الرايت انسر. ليه بقى 0؟ لان باختصار ال1 تيرن 10 pairs of nucleotides، يعني 10 وقصادها 10. طب لما يقول لك 10 منهم تي يبقى ال 10 الثانيه ادينين، يبقى احنا ما عندناش في الحاله ديت جوانين ولا سيتوسين في التيرن دي. السؤال اللي بعده بيقول لي vaginetic material contains dots. بيتكلم عن الفاجيناتيك ماتيريال مش الفاج بروتين عشان نبقى واخدين بالنا. سلفر، فوسفورس، بروتين، رايبوز شوجر. طبعا الجينيتيك ماتيريال عند الكربون اتوم نمبر 5 فيها فوسفات جروب، وبالتالي على طول فوسفورس. وده بيفكرني بالاكسبيرمنت اوف هيرشي اند تشيس which proves that the DNA is the genetic material. لما عمل label the virus genetic material with the radioactive phosphorus and the virus protein with the radioactive sulfur and allow the virus to infect the bacterium cell. The observation, or most of the radioactive phosphorus get inside the bacterium cell, but less than 3% of the radioactive sulfur. That indicate or act as a proof to indicate that the DNA is a genetic material, not protein. السؤال اللي بعده بيقول لي the process of translation including the synthesis of dots. الترانسليشن بروسيس ده بيشمل الماسنجر ار ان اي فروم دي ان اي، ولا بوليبيبتايد فروم ماسنجر ار ان اي، ولا دي ان اي فروم ماسنجر ار ان اي، ولا بوليبيبتايد فروم دي ان اي؟ الحقيقه احنا لازم ناخد بالنا من كل واحده في دول. لما اقول ماسنجر ار ان اي فروم دي ان اي يبقى انا بتكلم عن ترانسكريبشن باي ار ان اي بوليماريز، وده مهم. طب لما يقول لي بوليبيبتايد فروم ذا ماسنجر ار ان اي، ده هو الترانسليشن بروسيس اللي هو بيسال عليها في السؤال. طب لما يقول لي دي ان اي فروم ار ان اي، لما يقول لي دي ان اي فروم ار ماسنجر ار ان اي يبقى انا بعمل ريفرس ترانسكريبشن باي ريفرس ترانسكريبتيز بيجيبوا من الفيروس which containing the DNA RNA genome.
ايه اخر واحده بيقول لي بوليبيبتايد فروم ذا دي ان ايه، لا دي لازم تعدي على الماسنجر علشان نعمل بوليبيبتايد، لازم يحصل ترانسكريبشن وبعدين تعمل ترانسليشن عشان يحصل فورميشن اوف بوليبيبتايد. السؤال اللي بعده بيسالني على السيمبلست كايند اوف امينو اسيد. الرسم بتاع الامينو اسيدز دي سهله، وحده كربون ليها 4 ارمز زي ما هو قدامنا، وكربوكسيل جروب على جنب، وامين جروب ان اتش على جنب، وبعدين في اتش، وفي الامينو اسيدز العاديه بيبقى في ار مكان الاتش الثانيه. الرسمه دي جت في امتحان السنه اللي فاتت، قال لهم عايز ترسم لي اليونت ستراكشر اوف بروتين اللي هو الامينو اسيد. طبعا لما يبقى simplest kind of amino acids يعني ما عندوش الكايل جروب، عنده مكانها هيدروجين، فعلى طول الامينو اسيد دوت معروف ان هو جلايسين امينو اسيد، وده ابسط حاجه لان هو ما عندوش الكايل جروب. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the kind of amino acids which attach to the tRNA molecule is determined by dots. امينو اسيد اللي بيحصل له attach على التي ار ان اي، وانتوا فاكرين ده على السي سي اي at the 3 برايم اند، ده بيبقى بيتعرف ازاي او بايه؟ يعني مين اللي يحدد مين الامينو اسيد اللي يعمل اتاتش للسي سي اي at the 3 برايم اند اوف ذا تي ار ان اي؟ بيقول لي دي ان اي كودون، انتي كودون اوف تي ار ان اي، ماسنجر ار ان اي كودونز، سايت اوف اتاتشمنت اون تي ار ان اي. باختصار ده لازم يكون باي the anticodon of the tRNA، وبالتالي ما ينفعش دي ان اي كودون، ما ينفعش messenger RNA كودون، ما ينفعش site of attachment on tRNA. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the sequence of amino acids in the polypeptide chain dots. dots دي هنحط فيها ايه؟ can be determined through the spiral form of DNA، ولا determined the sequence of the nucleotides on the DNA، ولا depends on the sequence of nucleotides in DNA، ولا controlled by DNA ligase enzyme. هنا احنا محتاجين نغير الحكاية شوية، وطبعا هتبقى depends on the sequence of nucleotides on the DNA. دايما لما يبقى في سؤال تشوز وانت ما عداش عليك قبل كده مش فاكره، يبقى انا ابدا استبعد الاجابات اللي مش ممكن تبقى منطقيه، وبالتالي كل ما استبعد انا عندي كده 4 اجابات، يعني اي اجابه ليها 25%. طيب لو انا استبعدت اجابتين، يبقى انا بختار في 50% و 50%، يبقى انا قللت الاحتماليه ان انا اغلط. كان احتمال 75% ان انا اغلط لو انا اخترت واحده اي كلام. طب لو انا شلت منهم 2 يبقى انا قللت بقى في اختيارين 2. ابدا اركز كويس قوي في الاختيارين الاتنين دول واختار منهم واحد، وهنا لو انا بفكر كويس اكيد طبعا الاجابه هتبقى صح. سؤال تشوز ده سؤال ما ينفعش حد يغلط فيه، لانه انا بديك اجابات وبقول لك مين الاجابه الصح. يعني احنا مش بقول لك حتى جاوب على السؤال، لا ده انا بقول لك مين الاجابه، ادي اجابه وادي اجابه ايه صح. ودي مش دايما بتبقى سهله، يعني ممكن تلاقيها محتاجه ان انت تفكر شويه. السؤال اللي قدامنا بيقول لي from the structural protein is dots، يعني بروتين get in the structure of the body organs. بيقول لحضرتك بيبسين، ريبسين، سايروكسين، كيراتين. طبعا ملاحظ ان البيبسين والتريبسين دول انزيمز، والسايروكسين ده هرمون، يبقى دول الثلاثه ريجولاتوري بروتين، وبالتالي هيبقى الاستراكشرال بروتين هو الكيراتين، لانه get in the structure of the skin, nail, hair, hooves, horns. يبقى كل دي حاجات بتتعمل بالكيراتين وديت ستراكشرز يعني تراكيب، وبالتالي بعتبر ان الكيراتين ده ستراكشرال بروتين not regulatory protein. The ratio between the quantity of DNA in skin cells and the kidney cells is dots. الريشيو بتاعت الاماونت او الكوانتيتي اوف دي ان ايه في السكين سيل وفي اليوترياس سيل او الكدني سيلز كلها زي السيم الحقيقه، لان السكين سيل دي 2 ان والكدني 2 ان واليوترياس 2 ان، يبقى كل ده على طول 2 ان، يبقى الريشيو هتبقى 1 to 1 وما تنفعش حاجه ثانيه. وده احنا قلناه في الايفيدنس الثالث اللي بنقول عليه quantity of DNA، ان احنا قلنا the amount of DNA constant in all somatic cells of the cell. يبقى لازم الاقي الاماونت اوف دي ان ايه كونستانت ثابته، بس ذا بروتين از فاريبل. السؤال اللي بعد كده بيقول لنا in the protein molecule amino acids are connected to each other by dots. في البروتين الامينو اسيدز دي بتتربط مع بعضها بنيتروجين سبيس
ولا بيبتايد لينكج ولا فوسفات جروبس ولا هيدروجين بونز؟ طبعا طالما امينو اسيدز مع بعضها يبقى على طول بيبتايد بوند او البيبتايد لينكج على طول، ودي بتبقى بين الكربوكسيل جروب اوف ان امينو اسيد and the amine group of the next one. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي replication of DNA demands a separation between dots phosphate and deoxyribose, cytosine and guanine, uracil and thymine, adenine and uracil. الريبليكيشن اوف دي ان ايه ده ممكن يعمل او بيحتاج ان نعمل سيباريشن بين ايه؟ على طول طبعا فوسفات جروب الديوكسيرايبوز دي كوفالنت بوند، احنا مش بنتكلم، احنا في الريبليكيشن والترانسكريبشن والكلام ده بعمل بريكنج داون ذا هيدروجين بونز between the nitrogen spaces to separate the two strands of DNA to allow each of them to act as a template for replication of DNA or one of them act as a template to form the messenger RNA during translation. بالتالي ده لما بقى بتكلم في ترانسكريبشن وريبليكيشن او دوبليكيشن اوف دي ان ايه، هنا بيقول لحضرتك هو انا بكسر بين ايه؟ احنا بالكوفالنت بونز اللي هي بتربط كل الحاجات اللي حوالين الشجر ببعضها او بالشجر، لكن انا محتاج اكسر هيدروجين بونز. الهيدروجين بونز في السؤال اللي قدامنا بيقول لي بين سايتوسين اند جوانين، هنا في تريبل هيدروجين بونز اللي احنا عارفينها، وعارفين ان الجوانين ده بيورين نيتروجين سبيس consists of two rings، لكن السايتوسين ده one ring or pyrimidine nitrogenous space. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the 3 end of tRNA molecule consists of 3 prime end فيها ايه؟ AUG CCA UGA UAA. احنا الحقيقة عارفين الأربعة دول كويس، عارفين ان ال AUG ده start codon at the 5 prime end of the messenger RNA، عارفين ان اليو جي اي واليو اي اي واليو اي جي 3 اللي هم ستوب كودونز دول terminate the protein sense or where the presence of releasing factor for termination of protein sense. يبقى على طول احنا نفتكر كويس ان as 3 prime end the CCA ده الساينت اللي بنقول عليه attachment site of amino acid. شايفين كده ادي CCA as 3 prime end وده tRNA اللي شايل الامينو acids ده طبعا during the protein sense. السؤال اللي بعده in the sugar phosphate backbone of the DNA molecule the nitrogen basis is attached to the carbon atom number dots of the pentose sugar. يعني بيقول لك في الشوجر فوسفات باك بون بتاع الدي ان ايه النيتروجين سبيسز attached to the carbon atom number كام؟ على طول دي نمبر 1 ودي ما فيهاش فصال وما فيهاش كلام خالص، دي لو انا مش عارفها مش هعرف لا استبعد ولا اي حاجه. دايما نيتروجين سبيس وذا كربون اتوم نمبر 1 والفوسفات جروب وذا كربون اتوم نمبر 5 وفي بتبقى 3 او اتش at the 3 او the third carbon atom. السؤال اللي بعده بيقول لي give scientific term for each of the following. A group of nitrogen spaces has a single ring. لسه احنا قايلين من شويه ان البيورين كان دبل رينجز، يبقى البرايميدين هي الايه؟ هي السنجل رينج نيتروجين سبيس زي الثايمين اند جوانين، وممكن نحط عليهم كمان يوراسيل برضو هي بريميدين يعني سنجل رينج نيتروجينس سبيس. السؤال اللي بعده enzymes used to build up DNA its could represent in virus with RNA genome. الانزيم اللي بستخدمه عشان ابني DNA its could represent in the virus with the RNA genome. طبعا لما اجيب عندي ماسنجر RNA عايز اعمل منه سنجل ستراند اوف DNA، انا بعمل عكس الترانسكريبشن. ترانسكريبشن ان انا اعمل mRNA from DNA by RNA polymerase. طب لو انا عندي العكس لقيت جبت ماسنجر RNA from مثلا beta cells of islets of Langerhans that responsible for the formation of insulin hormone. طب لو جبت الماسنجر ده انا عايز اعمل منه single strand of DNA، انا عايز اعمل reversal transcription اللي كانت اتعملت قبل كده، وبالتالي بجيب انزيم اسمه reverse transcriptase enzyme from the virus which containing RNA gene. طيب يبقى باختصار الرايت انسر ريفيرس ترانسكريبتيز انزيم، ده الانزيم اللي بيعمل ريفيرس ترانسكريبشن يعني بيجيب لي DNA من الماسنجر RNA.
السؤال اللي بعده بيقول لي mRNA molecule which has several to over 100 ribosomes attached to it. يعني ماسنجر شايل حوالي 100 رايبوسوم فوقه كلهم بيعملوا ترانسليشن بروسيس. في الحالة دي احنا بنقول على ده اسمه بوليسوم او بولي رايبوسوم. طبعا والبوليسوم او البولورايبوسوم كان الفانكشن بتاعته اللي بيعمل accelerate او increase the rate of the translation process or the production of protein. السؤال اللي بعد كده a phenomena in which the number of chromosomes are duplicated during the gamete formation of meiosis or building or during the mitosis. ولما اجي اعمل دوبليكيشن للجينيتيك ماتيريال، لو احنا فاكرين دي induced mutation ممكن نعتبرها desirable mutation. دي كانت باي كالشيسين نيتروس اسيد اند مسترد جاز، كنت بسمي الفينومينا دي بوليدي. يبقى على طول دي بنقول عليها بوليدي. ونفتكر ان لما اعمل تريتمنت ذا جرowing tip of the plant by colchicine nitrous acid or mustard gas, the treated cells will die, but underneath the dead cells the presence of some polyploidy cells. طبعا polyploidy cells دي مهمة في ايه؟ في ان each character represented by more than one gene. لو الفروت اللي هعملها هتتعمل كل جزء منها بجين واحد، يبقى هتبقى حجمها صغير. طب لو انا هخليها ب2 جينز بدل 1 جين يبقى حجمها هيبقى الدبل. طب خليتها ب4 يبقى حجمها هتبقى اكبر، وبالتالي ده مهم قوي قوي ان انا اعمل بوليدي علشان to get fruit with big size or more sweet foods or any desirable characters that needed as a result of the polyploidy, which act as the induced and also act as a desirable mutation. السؤال اللي بعده بيقول لي the conversion of messenger RNA codons into a particular sequence of amino acids. عندي messenger RNA عليه كودونز، عايز احول الكودونز دي الامينو اسيدز and joining the amino acids together by peptide bond. على طول البروسيس ديت الناس تقول عليها translation process او اقول عليها protein synthesis. يبقى ممكن اقول عليها translation process، يعني بترجم الكودون اللي موجود على الماسنجر RNA into amino acids and joining the amino acids together to form polypeptide chain. الحكايه دي الناس بتسميها ترانسليشن، ممكن نقول عليها ترانسكريبشن، ودي مش بتحصل غير في السيتوبلازم بس. السؤال اللي بعده بيقول لي an enzyme form messenger RNA from DNA strand. انا عندي DNA وشكل الانزيم اهو. الانزيم ده وانا عمل separation ب2 strains of DNA وخد certain portion of single strand of DNA بيبدأ يبني بيها واحد سترين ده اهو. السترين اللي خرج ده الماسنجر RNA. الانزيم اللي لونه جرين كده قدامنا ده اسمه RNA polymerase enzyme. يبقى على طول RNA polymerase enzyme ده enzyme can form messenger RNA from DNA strand by separation the two strands of DNA and use a certain portion of single strand as a template for building the messenger RNA. السؤال اللي بعده بيقول لي a mutation originated by man to produce desired change in the organism traits. بيقول لك في ميوتيشن احنا بنعملها. شوف احنا بنعملها دي يعني دي مش ممكن تبقى سبونتينيوس، يبقى على طول هقول عليها ايه؟ induced mutation. والانديوسد ميوتيشن زي ما هو قدامنا كده، لقوا البطيخ المدور ده مش سهل ان انا اقدر انقله بيقع وبتاع، لكن ممكن نعمله مربع فنقدر نرصه بشكل كويس وننقله بشكل سهل وما اعرفش ايه، وبالتالي ديت اللي بنقول عليها induced mutation، يعني دي ميوتيشن احنا اللي عاملينها او مستحدثينها. السؤال اللي بعده بيقول لي give reason for each of the following. The genome of salamander equals 30 times the human genome but it represents a smaller number of traits. طبعا احنا عارفين ان السلمندر عنده amount of genome 30 times more than that of the human beings. طيب بس الكاركترستكس اللي عنده قليله مش زينا، حجمه صغير جدا. يبقى ده معناه انه most of the genome in salamander is non-codon. وبعدين افتكر اقول له النون كودون كان بيعمل ايه. يبقى هنا because most of the salamander genome is non-coding that to keep الفانكشن بقى بتاع اي non-codon احنا عارفينه keep the structure of the chromosomes and determine the position of the codon parts. يعني باختصار
معنى ان هو اكتر مننا 30 مره مش معناه ان هو عنده صفات اكتر مننا 30 مره، لا هو التريتس اللي عنده قليله. اللهم الدي ان ايه الكتير ال 30 مره اكتر من عندنا ده ايه؟ ده معناه ان هو نون كودون. وبعدين افتكر ان النون كودون زي ما قلنا ان الجينوم يا كودون يا نون كودون. النون كودون بيعمل بروتكت او keeps the structure of the chromosome and determines the codon parts of DNA. لكن افتكروا ان الكودون بارتس كان responsible for the formation of messenger RNA او formation of RNA and protein sense. يبقى دايما مهم قوي قوي ان انا اعرف ان الجينوم يا كودون يا نون كودون، زي برضو بنفس الميكانيزم في الريبيتيتيف دي ان ايه ممكن تبقى كودون في حالات وممكن تبقى نون كودون في حالات تانية وهكذا. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي give reason for each of the following، وبيقول لي thousands of ribosomes are built in 1 hour. رايبوسومز كتيرة قوي بآلاف بتتعمل في الساعة. ليه؟ طبعا علشان في 600 copies of genes on DNA that responsible for the formation of the ribosomes. يبقى because DNA containing about 600 copies of genes for the transcription of rRNA. At the same time, 70 polypeptides are made in the cytoplasm and then pass to enter the nucleus, where the rRNA or polypeptide are joined into a functional ribosomal subunit. يبقى باختصار في 600 copies of genes بتعمل رايبوسومز. احنا قلنا لما يبقى في جين واحد بيعمل رايبوسوم، طب 2 يعمل اكتر، طب كل ما يبقى عندي كتير يبقى انا عندي 600 copies of genes عشان تعمل رايبوسوم. رايبوسومز بتبقى يعني عندها spreading in cytoplasm or carried on the endoplasmic reticulum. عشان كده ساعات الاندوبلازميك ريتيكولم بيبقى عليها نقول عليها رف اندوبلازميك ريتيكولم، يعني بقت خشنه من كتر الرايبوسومز اللي موجوده عليها. طبعا الرايبوسومز ده دايما بتبقى كتير علشان دي هي سنتر اوف بروتين سينس، وبروتين يعني انزيمز يعني الاكتيفيتيز بتاعه السيلز، يعني لو ما فيش بروتين السيل مش هتقدر تكمل، مش هتقدر تواصل، هتفضل عايشين. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضه يجيب ريزن the polyadenine tail of the messenger RNA is not translated into amino acids. البولي ادينين تيل ده موجود عند ال 3 برايم اند، ده مش بيحصل له ترانسليشن. ليه؟ علشان ده بعد الستوب كودون اليوجا واليوأج او اليو اي اي. يبقى باختصار because the polyadenine tail is located after the stop codon where the protein sense is determined terminated due to the action of the releasing factor, but the polyadenine tail protects the messenger from the breaking down by the enzyme in the cytoplasm. كأني بقول له ان البولي ادينين تيل ده موجود في اخر الماسنجر ار ان ايه، مش بيحصل له ترانسليشن علشان ده بعد الستوب كودون. طب امال هو موجود ليه بقى؟ اقول له علشان ده بيعمل protect the messenger RNA against the action of enzymes in cytoplasm. يبقى هو ما بيحصلوش ترانسليشن علشان هو بعد الستوب كودون. طب هو بيعمل ايه بقى؟ علشان هو بيحمي الماسنجر RNA against the action of enzymes in cytoplasm. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي give reason for، وبعدين بيقول لي the non-histone protein have an important role inside the nucleus. بيسألني على النون هيستون. النون هيستون ده كان ممكن يبقى structural وممكن يبقى regulatory، ونفتكر انه هو كان structural عشان keep the spatial organization of DNA وده مهم. But structural protein play a role in the spatial organization of DNA. Regulatory protein which determines the codon parts of DNA. The DNA is wound around the clusters of histone forming nucleosomes. Strings of nucleosomes are arranged in loops of non-histone proteins that form chromatin that package the DNA about 100,000 times to fit into the nucleus. نفتكر ان الدي ان ايه بتاع السيلز ده طويل جدا، يعني ممكن عند الهيومن سيلز يوصل 2 مترز. طب احنا عايزين نحطه في جزء صغير جوه النيوكليوس كده، حاجه ضئيله جدا 0.02 مايكرون مثلا. طب انا هعمل له ايه ده عشان اجيب 2 متر اخليهم كده ما اقدرش حتى اشوفهم؟ يبقى لازم اخلي الدي ان ايه wound around the clusters or 8 clusters of histone to form nucleosomes that decrease the length about 10 times.
وبعدين لما يبقى عندي ريبون اوف نيوكليوسومز اعمل wound the ribbon of nucleosomes around the parts of non-histone that decrease the length of DNA 100,000 times that can أو form chromatin length of DNA. لكن in general لما اتكلم عن النون هيستون لازم اتكلم عن ان هو structural عشان كمان keep the special organization of DNA وكمان كان regulatory عشان determine the codon parts of DNA. السؤال اللي بعده بيقول له what would happen treatment of growing tips of the plant with the mustard gas. ممكن يقول لي مسترد جاز، ممكن يقول لي كولشيسين، ممكن يقول لي نيتروز اسيد. ايه اللي يجرى لو عملت تريتمنت للجرونج تيب باي مسترد جاز؟ ذا تريتد سيلز ويل داي. طب وانا استفدت ايه ان التريتد سيلز داي؟ underneath the dead cells the presence of polyploidy cells. يبقى هنا بيقول لك the treatment causes atrophy and death of the growing tip cells in the plant where the new tissue regenerated underneath the dead cells has containing a new tissue may containing أو this new tissue may containing some polyploidy cells. يبقى أنا لما عملت تريتمنت للجرونج تيب باي ماسترد جاز كولشيسين or nitrous acid ال treated cells atrophy or dead. But the underneath the dead cells the new cells can grow with the formation of some polyploidy cells. احنا قلنا فكره بوليبلويدي ان انا عندي السيل دي 2N مثلا عايز اخليها تبقى 4N. انا اعمل فورميشن او تريتمنت بكالشين نيتروس اسيد اور ماسترد جاز ده بيمنع حاجه اسمها الليميدل لاميلا اللي بتعمل سيباريشن بين تو نيو سيلز. طب ما تعملش حاجز بين التو نيو سيلز بقت سيل واحده وفيها 2N هنا و2N هنا يعني 4N. يبقى هنا each character represented by double the number of genes. طب بقت 4N هسيب الفرع ده يكبر كده يبقى 4N ممكن اقطعه وازرعه يديني بلانت 4N ودي تبقى characteristics can transfer from the parents to the offspring يعني تبقى true mutation. ممكن اعمل تريتمنت تاني واخليها 8N ممكن اعمل تريتمنت واخليها 16N and so on. ده بيديني حجم كبير قوي في البلانت وبالتالي بيديني desirable mutation. السؤال اللي بعد كده بيقول what happened the disappearance of DNA ligase enzymes from the somatic cells of an adult. باختصار لو حصل دمج او destroy للDNA ligases enzymes اللي هي اصلا بتعمل removing the dangerous area of DNA ده بيعمل ان السيلز بيحصل لها dangerous changes in the cell protein because DNA molecules are damaged and so that change is its information counts. يعني ايه الكونتينز بتاعت الانفورميشن دي تتغير؟ يعني باختصار انا عندي الدي ان اي 2 strands one of them can act as a template to repair the other one. يعني النيتروجين سبيس اتشالت لقيت فيه قصادها تي بحط ايه، طب هي لقيت قصادها سي بحط جي. يبقى لازم one of the two strands can act as a template to repair the other one. مفيش دي ان اي لايجيزس يبقى هيحصل 5000 purine nitrogen spaces removed from the DNA that will destroy the cell. برضو السؤال بيقول لي what happened when the active material that's responsible for the bacterial transformation is treated with the deoxyribonuclease enzyme. اللي يجرى لما الاكتيف ماتيريال اللي مسؤول عن البكتيريا ترانسفورميشن اعملها بالديوكسيرايبونيوكليز انزيم. اللي هيحصل هنا مهم قوي. هيحصل ان الاكتيف ماتيريال دي او البكتيريا ترانسفورميشن هيحصل ستوب because the deoxyribonuclease enzyme causing complete hydrolysis of DNA but not affect protein or RNA. احنا بنعتبر ان دي اكسبيرمنت بنسميها crucial experiment. crucial experiment دي لما جبنا السبستانس or the isolated material by every treated by the deoxyribonuclease enzyme which causes complete hydrolysis of DNA but not affect protein or RNA. ده معناه ان الجينيتيك ماتيريال لو دي ان ايه او بروتين ومحتارين طب احنا شلنا الدي ان ايه بالديوكسيرايبونيوكليز انزيم يبقى هنا ذا بكتيريال ترانسفورميشن ستوب.
خلينا فاكرين ان بكتيريال ترانسفورميشن يعني transforming the living R bacteria into living S bacteria by using the genetic material of the virulent bacteria or the S bacteria. ده كان اخر جزء في الحلقه بتاعت النهارده. بشكر حضراتكم، ان شاء الله نتقابل الثلاث الجاي. شكرا لحضراتكم، الى اللقاء.